ما زالت هي نفسها، تلك التي يوم أطلت أبهرت، ومن منا لا يتذكر يومها كيف تلقفتها الساحة الغنائية بجوع عتيق لأنثى تتأنق صوتا وصورة فيصنع حالة تسد الفراغ فتشبع وتزيد. يومها لم تكن تحتاج لكثير من الضوء لتقول أنا هنا، كان يكفي أن تطل، ولم تكن تلك الصبية الشقراء تدري ماذا يخبئ لها مشوار الأوائل. تسابقت مع الحياة سنونها بسرعة الضوء الذي يلاحقها، مرت وعلى عجل أبرقت ورعدت وأمطرت نجاحات أسكنت على مضض كم الخيبات. إنه الربيع والخريف عندما يجتمعان تحت سقف واحدة. باكرا غنت وباكرا تزوجت وأنجبت فابتعدت، ثم من عمق الجراح عادت. إنه الضوء يمنح الفرصة لمستحقيه، يخفف الوهج قليلا على الرؤية من بعيد تعيد النظر. وهكذا كان صبية عايزة الرد حالا اعتكفت، فأدركت أن الحياة تستمهلنا، تكثر من الأسئلة ومن الخيبات لتعيد صوغ نفسها، تمتحننا وتخيرنا ما بين السكينة والعاصفة، بين السلم والاستسلام. تجارب أنهكتها لكنها صقلتها. ومن هي أمامي اليوم؟ امرأة لا تشبه أمسها، بريق عينيها يخبرك أنها آتية من ولادة ثانية وعمر أقسمت ألا تهدر منه ثانية. صوتها أصبح ملكها، والأغنية رسالة مهداة إلى كل من تأكلتهم الأحزان حد الاختناق. صوتها الذي تمرس في الحزن حتى خواه تحول صوتهم، فكانت النتيجة تحول أنجب لنا نوال أخرى، مزيج من تمرد المرأة التي تعيشها وضعف الأم التي تسكنها. نوال الزغبي.